شباب، ان شاء الله تكونوا بخير. ومعكم ماي فتحي النهارده حلقه جديده هنتعرف فيها على مشكله التطبيق ليس مثبت. لما بنروح نحاول ان احنا نثبت تطبيق حملناه من خارج متجر جوجل بلاي وبنعمل له تثبيت، فبتظهر لنا رساله ان التطبيق ليس مثبت. والمشكله دي بتظهر في حالتين: يا اما انت مثبت التطبيق بالفعل عندك، او المشكله التانية ان اصدار التطبيق ده اعلى من جهازك او اقل من جهازك، فعلشان كده التليفون مش بيتعرف على اصدار التطبيق، فبالتالي بتظهر لك رساله التطبيق ليس مثبتا. اللي بيخليك تلجأ ان انت تحمل تطبيق من خارج متجر جوجل بلاي هو ان انت احيانا لما بتفتح المتجر وعايز ان انت تحمل تطبيق معين، فبيظهر لك تحذير تحت اسم التطبيق كده ان جهازك لا يتوافق مع هذا الاصدار. ده معناه ان منشئ التطبيق او مطور التطبيق حدث التطبيق بحيث انه ما بقاش شغال على اصدار الاندرويد بتاعك، وبيتطلب اصدار اعلى من جهازك الموجود حاليا. فعلشان انت تشغل التطبيق ده على التليفون فبتضطر ان انت تروح تحمله من جوجل. فلما بتحمله من جوجل تظهر لك مشكله التطبيق ليس مساعد. ليه؟ طيب برضو زي ما قلت لك ان احيانا التطبيق اللي انت بتحمله من خارج المتجر ده يا اما بيكون اعلى من اصدار تليفونك او اقل من اصدار تليفونك، فانت كده محتاج نسخه قديمه من التطبيق تقدر ان انت تشغلها على تليفونك. فمثلا بنفتح جوجل كروم وبعد كده في البحث بنكتب اسم التطبيق وبعد كده بنكتب اولد فيرسون. اولد فيرسون دي الاصدارات القديمه، يعني كده انت بتدور على المواقع اللي عندها اصدارات قديمه متعدده للتطبيق اللي انت بتدور عليه. زي مثلا انا عايز احمل كيم ماستر، فكاتب كيم ماستر اولد فيرسون، فكده بتظهر لي المواقع اللي عندها الاصدارات القديمه من التطبيق. فبدخل مثلا كده على الموقع وبختار الاصدارات اللي انا عايزها. وتركز معايا هنا ان في كل نسخه واصدارها بيكون مرفق معاها التاريخ، فحاول انت تدور على تاريخ يكون اقرب قبل ما المشكله دي تظهر. طيب بعد ما بختار النسخة واحملها برجع تاني وبعد كده بروح بثبت النسخة وبعد كده بعمل تثبيت، وهنا بيقول لي تم تثبيت التطبيق. زي ما احنا لاحظنا ان النسخة القديمة اللي تحت ما اشتغلتش على التليفون، ولكن النسخة الجديدة اللي انا اخترتها وحملتها اشتغلت على التليفون. كده اكون وصلت لنهاية الحلقة. ان شاء الله يا رب تستفادوا. ولو انت جديد معانا في القناة ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان توصل بإشعارات جديدة ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.